السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عاصي تي جي ان. اليوم جبت لكم فيديو جديد غادي نهضر لكم فيه على التحديثات اللي وقعت في الموقع الالكتروني ديال الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي بالنسبة للمنخرطين، وكيفاش يديكلاريو الخدامة ديالهم les salariés، وشنو هو السميك وكيفاش كان وكيفاش غادي يكون. ان شاء الله كلشي غادي تشوفوا معايا هادشي في الفيديو، تابعوني لنهاية الفيديو. هنايا غادي نفتحوا المتصفح ديال جوجل كروم او جوجل عادي، نديرو ضمانكم بحال ديما. الناس اللي موالفين يديكلاريو غادي يعرفوا هذه القضية. دخلوا الاول الموقع الاول غادي يعطيني هاد الواجهة، غادي ندخلوا ل mon compte. هنايا mon compte غادي يعطيني identifiant و mot de passe. L'identifiant، المهم هاد l'identifiant وال mot de passe غادي يكون déjà عند الناس اللي كانوا يديكلاريو، يعني هاد المعلومات راها كاينه عند الناس المنخرطين. نديرو se connecter. هنا غادي يعطيني هاد الطابلو، هذا مغاير تماما على الطابلو اللي كان قبل. هنايا غادي نمشيو باش نديكلاريو الخدامة ديالنا، غادي نهبطو هنايا عندنا هنايا هادشي، غادي نمشيو هاد télédéclaration هنايا وغادي نديرو suivez le déclaration télédéclaration. هنايا غادي تعطينا بحال هكا le mois début، المهم fin des périodes، المهم داكشي. حنا غادي نديرو recherche، غتعطيني سبتمبر باقي مازال ما دازش. هنا غادي نمشيو ثلاثة د النقيطات اللي كاينين هنايا وغادي نديرو saisir la déclaration. هنايا كيقولوا لنا انه حيت حنا قبل فاش كنا نديكلاريو les salariés كنا نديكلاريو بسنتيم، دابا غادي نبقاو نديكلاريوهم بالدرهم. يعني قال لك راه تحول déclaration من السنتيم للدرهم. نديرهم OK موافقين صافي. هنا غادي يخرجوا لنا الخدامة ديالنا اللي كانوا عندنا في الشركة صافي. نديكلاريو le jour ال salaire réel غادي نديرو بالدرهم حتى كنساليوهم كاملين. وهنايا لتحت في هاد ال salaire réel هنايا غادي نجمعو حنايا ال total، غادي يعطينا بحال دابا حنا عندنا هنا 41 salariés، غادي نديرو 41 في المهم في داك le montant السميك اللي كان 2970 قبل شتنبر 2023، دابا راه 3120. هذه معلومة جديدة اللي يلاه خرجات من عند la CNSS. دابا هنايا غادي نديرو ال total ديال 41 في 3120، غادي اللي خرجت لنا في ال calculatrice في الاله الحاسبة غادي نحطوها هنايا. اما هاد ال plafonné غادي هما يحطوه هنا automatiquement. بقاو معايا انا غادي نعمر المعلومات وغادي نرجع لكم. كما تشوفوا هكا عمرت كاع جميع المعلومات، les jours الايام مع salaire réel بالدرهم، وهنايا لتحت في salaire réel en dirhams هذيك عمرت فيها المجموع ديال ال salaire ديال الخدامة كاملين ديال 41 خدام. هنايا من بعد غادي ندير sauvegarder هذه اللي هنايا من تعطيني هنا validé بالخضر صافي، يعني داكشي مزيان. الا عطاتني erreur بالاحمر عندي غلط هنا في المجموع، يعني خصكم تعاودوا الحساب. هادشي اللي كاين. من بعد غادي ندير suivant صافي، ومن بعد عاوتاني ندير suivant حيت هنايا عطيني entrant، يعني الا بغيت تدخل واحد جديد كدير ajouter، ما عندكش شي واحد جديد صافي كدوز دير valider. هنا صافي غادي يقول لك واش تفاليدي ال déclaration ديالك، غادي نديرو oui بحال هكا صافي. دابا déclaration فاليدات ها هي عندي هنايا سبتمبر validé صافي. هنايا بالنسبة للناس اللي عندهم télépaiement كيخلصوا direct من télépaiement، غادي يدخلوا هنايا télépaiement، غادي يديروا suivi consultation suivi des paiements هادي، ومن بعد يديروا recherche غادي يطلع لهم سبتمبر. من بعد هاد ثلاثة النقاط يديروا valider هذه التالية. والناس اللي كيخلصوا بال bordereau غادي يديروا éditer BPC، غادي يكليكيو عليها غادي يخرج لهم الطابلو ديال ال BPC، غادي امبريميوه ويعمروا فيه المعلومات الخاصة ديالهم ديال الشركة وديال la banque، ومن بعد يديوه la banque يخلصوا ال déclaration ديالهم paiement ديالهم. والناس اللي كيدوزوا télépaiement بحال اللي عندنا حنا في الشركة غادي يكليكيو على هاد valider، غادي يعطيهم هنايا ال validation ديال ال paiement واش confirmer ولا annuler، يعطيك le montant هنايا صافي. غادي دير confirmer. صافي هي تكونفيرمات معنا ال paiement ديالنا ديال الشركه. هادشي اللي كاين، وصلنا لاخر الفيديو، وما تنساوش like والاشتراك الفيديو باش يوصلكم الجديد ديما، وشكرا لكم على المتابعه. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.